السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنية طلبة وطالبات الصف الخامس، أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة يا شباب هنحل مع بعض تدريبات المفهوم الثالث، مقارنة التغييرات في المادة، من كتاب الأضواء علوم الصف الخامس من صفحة 195 إلى صفحة 199. المفهوم الثالث كله إن شاء الله. يا ريت يا بطل ما تنساش تدعمني بلايك واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. حط لي لايك للفيديو، يبقى انت كده بتساعدني ان الفيديو يوصل لاكبر عدد من اصدقائك وزمايلك والكل يستفاد بامر الله. عندك تحت كلمة اشتراك باللون الاحمر، اضغط عليها عشان يوصلكم كل جديد من حل التدريبات والواجبات. ونقول بسم الله. السؤال الاول بيقول لك اختر الاجابة الصحيحة. عملية التجمد هي عملية عكسية لعملية، تقول له ايه؟ الانصهار. طبعا التجمد يعني حاجة بتمسك كده تقفش في بعضها، تمسك زي التلج كده. انما الانصهار اللي هو ايه؟ ان حاجة بتفك معاك زي المية كده. طيب التكثف هو تحول المادة من الحالة، هتقول له الغازية إلى الحالة السائلة. كل مما زي بخار كده، إيه بخار الطبخ كده، وانت بتطبخ في حله كده، فتلاقي طبعا البخار بيطلع يتكثف على غطا الحله يكون ايه؟ نقط ميه، دي تعتبر ايه؟ سائل. كل مما يلي من طرق فصل المخاليط ما عدا، هتقول له التقليب. عندك التبخير والترشيح والجذب المغناطيسي ما عدا التقليب. طيب كتلة التلج بعد الانصهار، هتقول له بتساوي كتلة التلج قبل الانصهار، هما الاتنين قد بعض. كل مما يلي تغيرات فيزيائية للمادة ما عدا تغيير اللون والرائحة. يحدث تغيير كيميائي عندما نقوم بحرق قطعة من الورق، يعتبر احتراق الخشب في المدفأة تغيير كيميائي. ظهرت أو ظهور فقاعات غازية عند إضافة الخل إلى صودا الخبز بيعتبر دليل على جميع ما سبق. طبعا تكوين مادة جديدة وتغيير كيميائي وتغيير خواص المادة. يبقى جميع ما سبق. تصاعد غاز ثاني أكسيد الكربون أثناء عملية التخمر، ده تغير كيميائي. عند اكتساب المادة الصلبة طاقة حرارية فإنها تنصهر. يمكن إعادة الشوكولاتة السائلة إلى حالتها الصلبة بالتبريد. جسيمات مادة الحديد بتكون متماسكة متقاربة من بعضها. أي مما يلي ليس من خصائص مخلوط السكر والمية، تقول له يمكن رؤية مكوناته بسهولة. عند انخفاض درجة حرارة الماء إلى 0 درجة مئوية، هتقول له تتجمع جسيمات الماء ويتحول إلى ثلج. بيتم فصل الملح من الماء المالح عن طريق التبخير. من أمثلة التغيرات الفيزيائية هتقول له تحضير السلطة. حل صفحة 195. يا بطل ننتقل إلى صفحة 196 ونقول بسم الله. بيقول لك أي من المخاليط الآتية لا يمكن رؤية مكوناتها، تقول مخلوط الحليب بالشوكولاتة. ذوبان جبل من الجليد عند التعرض لأشعة الشمس طبعا أو للشمس، ده دليل على عملية الانصهار. الانصهار يعني حاجة أنت سخنتها فبتسيح معاك. أي مما يلي بيعد مثال جيد للتغيير الكيميائي، هتقول له تعفن الفاكهة. أي هذه المخالط بيمكن فصله عن طريق الترشيح، هتقول له ماء البحر والرمل. عند ترك قطعة من الشوكولاتة في ضوء الشمس في الفترة فبيحدث انصهار لقطعة الشوكولاتة ولا تغير تركيبها. طيب بيقول لك تفقد جسيمات المادة طاقتها وتتحرك بصورة أبطأ عند وضع زجاجة ماء في فريزر الثلاجة. أكمل العبارات الآتية باستخدام الكلمات بين القوسين. جسيمات المادة في حالة حركة مستمرة. الهواء الجوي من المخاليط الغازية. نقطة تجمد الماء هتقول له 0 درجة مئوية. بيصدأ الحديد نتيجة تفاعله مع أكسجين الهواء الجوي. يتكون المركب من عنصرين أو أكتر، يتحد بعضها مع بعض كيميائيا. من طرق فصل المخاليط الترشيح. يتكون المخلوط من خلط مادتين أو أكتر دون أن يؤثر ذلك في الخواص الفيزيائية للمواد المكونة لها. عند تسخين المادة أو تبريدها أو خلطها بمواد أخرى فإن كتلتها لا تتغير. التغير الفيزيائي هو تغير في شكل المادة. هضم الغذاء داخل خلايا الجسم، ده تغير كيميائي. انصهار الثلج تغير فيزيائي. يمكن فصل مخلوط من نشارة خشب ودبابيس مكتب بالمغناطيس. المخلوط اللي بيمكن فصل مكوناته بالترشيح الحصى والرمل، الحصى والماء. عندك هنا بيقول لك رقم 14 لا تؤثر درجة الحرارة على كتلة المادة. صح وخطأ. يتكون المخلوط من مادة واحدة، طبعا خطأ، من عدة من مادة أو أكثر، من مادتين أو أكثر. فيبدأ الماء في التجمد عند درجة حرارة أقل من 0 درجة مئوية. خطأ يا شباب، ده 0 درجة مئوية كده يبقى بارد بقى. يبدأ الماء في التجمد، لا. طب هنا بيقولك الانصهار بيحدث عندما يتحول الماء إلى مكعبات من الثلج. خطأ. ده بالعكس، ده لازم يسيح عشان يبقى كده انصهار. ينتج عن التغيرات الكيميائية مادة جديدة. صح. لنا صفحة 196. ننتقل إلى صفحة 197. من طرق فصل المخلوط الترشيح والتبخير. صح. الصدأ هو قشرة كيميائية حمراء اللون بتسمى أكسيد الحديد. صح. عندما تكتسب المادة السائلة حرارة بتتحول إلى مادة صلبة، لا تتحول إلى مادة غازية.
عملية الانصهار عكس عملية التجمد، صح. تتحرك جسيمات المادة بشكل أسرع عندما تكتسب طاقة حرارية، صح. يمكن فصل أي مخلوط عن طريق الترشيح، لا طبعا خطأ. لتحويل بخار الماء إلى ماء سائل يجب تسخين بخار الماء، طبعا خطأ. تغيير المادة وتحولها إلى مادة جديدة وتغيير فيزيائي للمادة، خطأ. تغيير كيميائي، تتغير المادة من حالة لأخرى بارتفاع أو انخفاض درجة الحرارة، صح. انصهار الشمع ده بينتج عنه مادة جديدة، لذلك هو تغير كيميائي، خطأ. تغير فيزيائي، انصهار وإعادة تشكيل المعادن من التغيرات الفيزيائية للمادة، صح. من خصائص المخلوط أنه لا يمكن فصل مكوناته، خطأ. ده بيمكن فصل مكوناته. سرعة جسيمات المادة الصلبة بتقل عند انصهارها، خطأ. صدأ الحديد بيحدث بسبب تفاعل الحديد مع هيدروجين الماء مكون أكسيد الحديد، خطأ يا شباب. هو تفاعل الحديد مع أكسجين الهواء. طيب عند احتراق الورق بتتكون مادة الرماد التي تتشابه مع الورق تماما، خطأ يا شباب. لا تؤثر درجة الحرارة في حالة حركة جسيمات المادة، خطأ. بتؤثر طبعا. تختلف خصائص مكونات المخلوط قبل وبعد الخلط، خطأ. هنا بيقول لك أكمل. يتجمد الماء عند تبريده لدرجة أقل من 0 درجة مئوية، ويطلق عليه نقطة التجمد. عملية التبخر عكس عملية التكثف. عند اتحاد مادة أو مادة أخرى تتكون مادة جديدة بتسمى مركب. يعد التغيير في حالة المواد نتيجة الحرارة تغيير فيزيائي. يتكون المخلوط من مادتين أو أكثر غير متحدين كيميائيا. من أمثلة التغيير الكيميائي في المادة صدأ الحديد وهضم الغذاء. من طرق فصل المخاليط الترشيح والتبخير. عند تسخين الماء بتزداد حركة جسيماته وتتحول إلى بخار ماء. هنا عند انصهار الثلج بيتحول من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة. عند انخفاض درجة حرارة الماء تتباطأ حركة الجسيمات. رقم 11. يمكن فصل السكر الزائف في الماء بعملية التبخير. التغيير في شكل ومظهر المادة بيسمى تغيير فيزيائي. المخلوط هو شكل من أشكال المادة مكون من مادتين أو أكثر غير متحدين كيميائيا. تكون فقاعات غازية عند خلط كمية خل مع صودا الخبز، ده دليل على حدوث تغيير كيميائي للمادة. عندما تفقد المادة السائلة حرارتها فإنها تتحول إلى مادة صلبة. عندما تكتسب المادة الصلبة حرارتها فإنها تتحول إلى مادة سائلة. سحب وتشكيل النحاس إلى أسلاك، ده تغيير فيزيائي. انبعاث رائحة كريهة عند تعفن اللحوم، ده دليل على حدوث تغيير كيميائي. هنا صفحة 197. ننتقل إلى صفحة 198 يا شباب. بيقول لك هنا عمليات الاحتراق من أمثلة التغيرات الكيميائية للمادة. الدليل على عملية الانصهار هو تحول الجليد إلى ماء. اكتب المصطلح العلمي. تغيير في تركيب المادة بيؤدي إلى تكوين مواد جديدة، ده اسمه تغيير كيميائي. عملية تحويل المادة من الحالة الغازية إلى الحالة السائلة بالتبريد، ده اسمه تكثف. طيب شكل من أشكال المادة مكون من عنصرين أو أكثر بيتحدان كيميائيا، ده المركب. يتكون من مادتين أو أكثر غير متحدين كيميائيا، ده اسمه المخلوط. طيب مخلوط في حالة غازية ده اسمه الهواء الجوي. عندك هنا تغيير في شكل أو حالة المادة ولا يؤدي إلى تكوين مادة جديدة، ده اسمه تغيير فيزيائي. تغيير بيسبب تحول المادة إلى مادة جديدة كليا، تغيير كيميائي. عندك تحول المادة من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة بالتسخين، ده اسمه الانصهار. تحول المادة من الحالة السائلة إلى الحالة الصلبة بانخفاض درجة الحرارة، ده اسمه التجمد. طريقة الفصل المخاليط التي لا تزف في الماء، ده اسمه الترشيح. صنف التغيرات الآتية فيزيائية وكيميائية. انصهار الجليد ده تغير فيزيائي. حرق قطعة من الورق ده تغير كيميائي. صناعة المشغولات الذهبية ده فيزيائي. تقطيع الخشب فيزيائي. قلي البيض كيميائي. صدأ الحديد ده كيميائي. فساد الأغذية خارج الثلاجة ده كيميائي. ذوبان الملح في الماء ده فيزيائي. خلاص يا أبطال. علل لما يأتي. ذوبان الملح في الماء تغير فيزيائي، تقول له لأنه تغيير في شكل المادة فقط ولا ينتج عنه مواد جديدة. ظهور فقاعات عند خلط الخل مع صودا الخبز، هتقول له بسبب تكون غاز ثاني أكسيد الكربون وذلك نتيجة حدوث تغيير كيميائي. احتراق الخشب بيعتبر تغير كيميائي ليه؟ هتقوله لأنه تغيير في تركيب المادة وبينتج عنه مواد جديدة ذات خواص جديدة. يعتبر محلول ملح الطعام مخلوطا، هتقوله لأنه بيتكون من مادتين اللي هو الملح والماء غير متحدين كيميائيا. يعتبر صدأ الحديد من التغيرات الكيميائية، هتقوله لأنه تغيير في تركيب الحديد وبينتج عنه مادة جديدة. ماذا يحدث عند ترك الحديد في الهواء الجوي بدون طلاء؟ هتقوله بيصدأ الحديد لأنه بيتفاعل مع أكسجين الهواء وبيكون اكسيد الحديد. طيب تقليب كمية من السكر في كوباية من المية، هتقوله بيذوب السكر في الماء وبيتكون مخلوط من السكر والماء. تسخين كمية من المية، هتقوله بيتبخر الماء ويتحول من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية. حلنا صفحة 198 يا شباب. ننتقل إلى صفحة 199.
بيقول لك هنا طرق قطعة تلج أو ثلج في حرارة الشمس، إيه اللي هيحصل لفترة؟ هتقوله ينصهر ويتحول إلى ماء سائل. طيب يلا يا بطل، بيقول لك هنا تعرض كمية من بخار الماء لسطح بارد، هتقوله يتكثف بخار الماء على السطح البارد مكون قطرات من الماء السائل. اكتساب جسيمات المادة طاقة حرارية، هتقوله تتحرك جسيمات المادة بشكل أسرع وتبتعد عن بعضها. ما المقصود بكل من المركب؟ هتقوله دي مادة بتتكون من عنصرين أو أكتر متحدين كيميائيا. المخلوط، هتقوله مادة بتتكون من مادتين أو أكتر من المواد غير متحدين كيميائيا. التغيير الفيزيائي للمادة، هتقوله تغيير في شكل أو حالة المادة ولا ينتج عنه مواد جديدة. الانصهار، هتقوله تحول المادة من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة عند ارتفاع درجة الحرارة. الصدأ، هتقوله قشرة كيميائية حمراء اللون تتكون نتيجة اتحاد الحديد مع أكسجين الهواء. أسئلة متنوعة. ما هي طرق فصل المخاليط؟ هتقوله الترشيح والتبخير والتكثيف أو التكثف. ما المقصود بالمخلوط مع ذكر مثال؟ هتقوله مادة بتتكون من مادتين أو أكتر من المواد الغير متحدين كيميائيا مثل الهواء الجوي. انظر للشكل المقابل ثم أجب. الشكل اللي بيدل على حدوث تغيير كيميائي لمادة الحديد لونه أحمر اهو اللي هو أكسيد الحديد. المادة المتكونة من تفاعل الحديد مع الأكسجين هي أكسيد الحديد ويعرف بالصدأ. انظر للشكل المقابل وأجب. عند ترك وعاء من الماء على لهب ساخن فإنه يكتسب طاقة. صف ما يحدث لبخار الماء عند تعرضه مرة أخرى لسطح بارد مثل الزجاج. هتقوله يتكثف ويتحول إلى ماء سائل. قارن بين انصهار الشمع واحتراق الورق من حيث نوع التغيير. هتقوله انصهار الشمع ده تغير فيزيائي واحتراق الورق ده تغير كيميائي. ده بقى قارن بقى، احنا قلناها كم مرة. طب ما نوع التغيير الناتج عند خلط الخل مع كربونات الصوديوم؟ هتقوله ده تغيير كيميائي. استخرج الكلمة المختلفة. هتقوله الهواء الجوي، هنا هتقوله احتراق السكر، هنا انصهار المعادن، هنا تصاعد الدخان. كده يا بطل وصلنا لنهاية الفيديو. حلينا مع بعض تدريب المفهوم الثالث كله اهو، مقارنة التغيرات في المادة من صفحة 195 إلى صفحة 199. يا ريت يا بطل ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، أكون متشكرة جدا ليك عشان يوصلكم كل جديد من حل التدريبات والواجبات. أشوفكم على خير، مع السلامة.